انه هيدي الصورة كنت جايبتها، جبته لإلك، صار في عليه بخور، حطيتها جوا. هلا اللي عم بيطلع عم بيشيل من البخور، ليك كيف رجع طلع الرغوة، عم بيطلع الرغوة، ليك من هون كيف عم يطلع البخور. في وحدة فوق على العالم. please ما حدا ما تدقوا فيها، ما تدقوا فيها please please. ولا شيء ولا شيء ما حدا يدقوا فيها please، اعملوا معروف. ليك الزيت عم ينزل، زيت، ليك الزيت عم بينزل من البخور، عم بينزل الزيت، عم بينزل الزيت. ما في، ما حدا يدق ريكاردو فيها. شوفوها شوفوها please. الصورة عم بتفور بخور. هيدا برهان انه مار شربل موجود معنا، عم بيعطيكم علامة. هللويا. هودي البخورات هن طلعوا، هن طلعوا، مار شربل حطهم. عم شفتي عم ترغي؟ ليك هون عم بيطلع، عم بترغي، بعدين بيباسوا، عم بتفور. ايه عم بتفور، بيبسوا بيرجعوا بيروحوا. لا لا بيضلوا ملزقين، بيضلوا ملزقين، لانه في ناس عن جد كانوا عم يسالوني مزبوط ومعقول هي قدامكم عم بتصير. يا حبيبي هي يحمي اذا بتريد ابونا بتعلي الصورة لنقشع اذا بتريد. في مجال صلي؟ هيك هيك اعملها هيك. صلوا مرة أبانا مرة. أبانا في السماوات، يتقدس اسمك، يأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. أعطنا خبزنا كفاف يومنا، واغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كما نحن نغفر لمن أخطأ وأساء إلينا، ولا تدخلنا في التجارب لكن نجينا من الشرير، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى أبد الآبدين آمين. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة، الرب معك، مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح. يا قديسة مريم يا والدة الله، صلي لأجلنا نحن الخطأ الآن وساعة موتنا آمين. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. بدي منكم بس شغلة، اعملوا معروف، اعملوا معروف، كل واحد يبوس الصورة من تحت بلا ما يدق بالزيت والبخور. أكيد. إذا بتريدوا.